السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني الكرام. حياكم الله. كيف حالكم؟ حال الطويرات. إخواني الكرام، قبل ما نبداو بعدا كان واحد الشكر خاص لكل من تفاعل معنا ودعمنا باللايك والتعليقات المحفزة. شكرا بعدا كل من يثق في هذه القناة المباركة، ودائما نتمنى أن نكون عند حسن ظن جميع المواضيع، ونطلب منكم بالدعاء لنا ولكل المؤمنين، ولكم مني جزيل الشكر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. إخواني الكرام، بغيت نجاوب شي إخوان تكلموا قالوا لي أنت هادشي اللي كتعطي الطيور ديالك بزاف، يعني مرض الكبد، التهاب الأمعاء، إلى آخره. وهاد الإخوان راه كيعتمدوا على الزوار والماء بوحدو، وفي هاد فترة ديال غيار الريش، بلا فترة ديال غيار الريش السنة كاملة، خاصنا نساعدوا هذا الطير باش تكون عنده واحد البنية جسمانية قوية، ويكون في واحد الصحة جيدة وبدون مشاكل. راهم إخواني الكرام، هاد المواضيع راه كيرتكبوا واحد الخطأ، ماشي خطأ، جرم في حق الطيور ديالهم. راه ضروري ما نقدموا واحد الأغذية متنوعة ومتوازنة. إخواني الكرام، غير باش نشرح، راه أنا مثلا شنو عندي هنا؟ هذه الحبوب، ديك حبوب الشوك المنوعة، فيها ديك الزريعة ديال نوار الشمس الصغيرة، فيها الشاردوماري صغيرة، فيها الشيا، فيها جميع الحبوب ديال الشوك. هذه الزريعة منقية، هادشي راه كنعطي إخواننا الكرام، نقدر نعطيه يوميا. راه هاد المعلقة كل طير، معلقة صغيرة، باش غادي يمرض ليا هذا الطير، متنوعة، شاردوماري، الشيا كذلك، نحيدها من راسي ونعطيها لطويراتي. هالبيريلا، الزريعة ديال الكيف هي مطحونة. النيجر كنعطيه واحد الكمية قليلة، ويوميا الكريت، يوميا كنعطيهم الكريت. وهادشي راه محطوط قدام إخواني الكرام، هاهما راه كتلاحظوا. انا ملي كنقدم هادشي إخواني الكرام، راه كيف قلت، راه نقدر نعطيه يوميا. راه كنعطي هذيك المعلقة الصغيرة، ولكن راه عطيت اليوم الشيا، غدا كنحك واحد الجزرة ولا شي قرعة ديك الكوسة، كورجيت ديك الطويلة، كنحكها وكنزيد عليها واحد شويه ديال قشور البيض، ولا كنزيد معها شي جزره اخرى، وكنقدمها للطويرات ديالي، يعني نهار هكا ونهار هكا. و اخواني الكرام، وخل ديال التفاح كنعطيه 2 المرات في الاسبوع، السبت والحد. مره كنعطيه منقوع ديال الزعتر، مره منقوع ديال اليازير، وهذاك المضاد حيوي طبيعي ديال الثوم والسيترون، ولا منقوع الحلبة ولا البصل. كنشد شي 4 ديال البصلة، كنقردها وكنديرها في شي اطرو ديال الماء، والصباح كنقدمها للطويرات ديالي. اخواني الكرام، المهم كل واحد راه كيعرف كيفاش يتعامل مع الطويرات ديالو. اليوم انا كان هاد القضيه كنستعملها مره في الشهر، كاربوسور. اخواني الكرام، نوريكم. اخواني كابسول، كناخذوا واحد حبه من هذا مثلا. هذا الاخ غادي ينوض يصلي الفجر، يدير واحد الحبه هكا، كتذوب. غير ملي نبغيو نقدموه اخواني الكرام، نحركوه هكا مزيان. واخواني الكرام، هذا راه خطير للطيور. الاخوان اللي كيعطيو للطيور يبعدوا منه، لانه راه صعيب بزاف من ناحيه الطويرات، راه خطير. اخواني الكرام، باش نعرفوا حنا هاد الفحم النباتي المنشط، راه يتم تنشيط الفحم النباتي بمعالجة مصدر الكربون بدرجة حرارة مرتفعة جدا، مع عامل منشط وغاز، فيتأكسد، مما يؤدي لتغيير التركيب الداخلي، مما يسمح بزيادة مساحة سطحه
فتمتص السموم عن طريق الارتباط بها، ولا ينبغي الخلط ما بين هذا وهذا. هذا إخواني الكرام راه الفحم الذي يستخدم في الشواء، فهذا لا يمكن تقديمه للطلوب، لأنه صنع كوقود، وينبعث منه غاز أكسيد الكربون عند تسخينه، وقد يكون له آثار خطيرة على الطيور. أما هذا إخواني الكرام، هذا الفحم كربوسورب، الفحم النباتي، راه يعالج بعض حالات التسمم، ولأن جسم الطائر غير قادر على امتصاص الفحم المنشط، فإن السموم التي ترتبط به تغادر جسم الطائر مع البراز. إخواني الكرام، لا يقدم أي دواء، ما نعطيو حتى شي دواء، راه كنتو كطيو هذا إخواني الكرام، هذا راه كيدخل الذات ديال الطائر كينقيها. إلا بغينا نعطيو هذا ما خصنا نعطيو حتى شي دواء مع هذا الفحم، لأنه يبطل مفعوله. وهذا الفحم قادر على مساعدة وظائف كلية الطائر. حنا ما كنشوفوش الانسان اللي كيشخصو، الا شخص هذا المرض راه كاينين شي اعضاء راه ما كيبانوش لينا حنايا. متفقين اخواني الكرام؟ فإن السموم التي ترتبط به تغادر جسم الطائر مع البراز. إخواني الكرام، لا يقدم أي دواء مع هذا الفحم لأنه يطيل مفعوله، وهذا الفحم قادر على مساعدة وظائف كلية الطائر، ويقلل من تلف الجهاز الهضمي، وينقي جسم الطائر من المواد الكيميائية الموجودة عند الطائر، بحال الإخوان اللي كيعطيو هاد المنشطات، هاد المهيجات، وهاد الفيتامينات المصنعة، راه هي اللي كتقتل المناعة ديال الطائر إخواني الكرام. وهذا راه كينقيه، كيخرج هذاك المواد الكيميائية الموجودة عند الطائر، بحال هاد المربين الذين يستعملون المواد المصنعة والكيميائية، كما يعمل على قتل الطفيليات والبكتيريا المعوية والتخلص منها عن طريق البراز كما ذكرت سابقا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الكرام، نتوما كتلاحظوا إلا كانوا الشرابات نقيين، ما كنظفش بهم، كنظف مرة في الأسبوع، لأن الأقفاص كلهم عندي فيهم. نظف ليه الجهاز الهضمي ديالو، نعطيه ماء نظيف ديال القلة إخواني الكرام، ماء نظيف وأكل نظيف، وما نخليش الطير يهبط ياكل البراز ديالو، لأنه كيف قلت راه الكريات عندي فيهم تيروار مفرش الرملة لتحت، ملي كطيح هذيك هذيك البزقه شرف الله قدركم، الرملة كتحتويه كتجمع عليها. أنا باش غادي يقول لي واحد نعطي الماء والزوال للطير، راه كيرتكب واحد الجرم في حق هذا الطير، وغدا أمام الله راه غادي يحاسبه إلا كان السبب في القتل ديالو. راه كتلاحظوا إخواني الكرام، كلهم الطويرات اللي عندي هما راه قربوا يفينيو. هذا بس تقريبا شي ما بين 45 و 50 يوم أنا تعاونت معاهم بهاد الحويجات هادو. تبارك الله هما راه كيفينيو دابا تقريبا كلهم. كتلاحظوا إخواني الكرام، كاين شي طير غادي يتوفى ليا ولا يمرض ليا، ها هما إلا بغيتو كاع تحسبوهم إخواني الكرام، ها هما كلهم إخواني الكرام، هما الكريات كلهم باقيين عامرين. ها الوطاوط هادو هما الوليدات اللي خليت من الانتاج اللي كان عندي هاد السنه. هادو هاجين، الحداد، الفصيله ديال الحسنيه. ايوا اخواني الكرام، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اعانكم الله لما فيه الخير.